ليش عم تبكي؟ عشت كل حياتي وأنا خايفة من هيدا النهار. أي نهار؟ النهار اللي رح أحب فيه. الحب ما بيخوف. بس أنا بوضعي ماني ضامنة بكرة. بكرة بإيد الله. اللي أنا ضامنه إني رح أكون معي طول العمر، ما رح أتركك.